بزاف ديال les mamans سولوني على la constipation ديال les bébés. جربوا هاد la recette وغادي تعاونكم. La recette رقم 17، شوفان مع البرقوق، كتعالج la constipation. وصفه طبيعية كتسهل الهضم وكتحرك الامعاء. ما غنحتاجوش بزاف هاد la recette، غنحتاجو الشوفان مع البرقوق. البرقوق قطعته حيت كيشد الطياب على الشوفان. نطيبوه فوق البوطه مزيان حتى يعقد. فاش طاب معستوه ب la fourchette. انا عمرني ما طحنت الماكلة لل bébé ديالي، دائما كنمعسها ب la fourchette باش تجيكم ساهله. تدخلوا les bébés ديالكم des morceaux يجيكم ساهل. ما تنساوش partagez، abonnez-vous. Chaque recette, un petit geste d'amour pour vos bébés.